مرحبا بكم إخواني في اليوم الثاني على التوالي. أريد أن يقول لكم عبد العالي بأنه لا يبالي. اليوم إن شاء الله سنتكلم على كيف يمكنك أن تتمرن بدون معدات. فيديو جميل وسيعجبكم، وكونوا على يقين بأننا سنجد شيئا لنتمرن به في البادية، وسأبحث على ذلك وسأريكم بأنني يمكنني أن أتمرن حتى لو ذهبت إلى الفضاء. Okay، شاهدوا معي كيف سأجد المكان والشيء الذي سأتمرن به في هذا الفيديو. الواد ده اكتشاف. خوتي، كيفاش جاتكم المقدمة باللغة العربية؟ ناري ناري، هذا ما انا بغى يكون جواكري. Excuse me, where my house? Where's my house? خوتي هاني، كلشي بخير. الموضوع ديال اليوم هو بان كيفاش تقدر تريني بدون معدات، ولا في البلاصة فين ما مشيتي تقدر تريني وما تبقاش تعطي في الاعذار. عدم وجود المال عند الفقراء، هذه حاجة موجوده، فهمتيني، باينه. عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. اذا علاش غادي نبقاو نعطيو في الاعذار وما نترينيوش؟ راه نترينيو وما يكونش المال احسن ما نترينيوش وما يكونش المال. خوتي، وانا كنت سركل لقيت واحد ال plan اللي زوين الصراحه، نقدر نتريني فيه، ولكن خاصني نمشي. خو سير سير، ها تشوف، ها هو غيمشي. انا مثل الكلب هذا مشى. كتقول لي خو سير، كيمشي، مشى عند عاوتاني عند داك، مشى حدا البغل. هاد البقرة البارح ما قلتش لكم واحد الحاجة الدراري، هاد البقرة خوتي راه حاملة، فهمتيني؟ ما قلتش لكم هاد اللعيبة هادي حيت ما كنتش عارف صراحة، ومن بعد ما شفت كرشة عرفتها بلي هادي حاملة. فدعوا معاها بانها شنو كيقولوا لها، يفك وحيلها على خير. اللهم قوي ايمانك. دعوا معاها خوتي، هاد البقرة هادي راه حاملة خوتي. اليوم كاين واحد الشمس، يا سلام، واحد الشمس، يا سلام يا سلام يا نعم. واحد العود هذا كيبان لكم عادي بلاتي، هاد العود هذا فين هو هذا؟ نتوما كيبان لكم عادي، ولكن انا كيبان لي بان هذا يمكن لي نتريني فيه barre fixe. اش قلت لكم؟ ساهله ساهله. لا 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 لا، انت بتهزر. Wow, very amazing. قلت لكم ساهله اخوتي. تما راه ما يمكنش نبقى نفيلمي بزاف، لان يقدر يخرج شي واحد من العائله. ترى بزاف، اقسم بالله تطلعوا بومب نار. ما تبقاش تشوف، ما تبقاش تعطي الاعذار. اي بلاصة يمكن لك تريني فيها. مازال غنزيد سيريات وحدين اخرين. والله الا واحد الفار دخل هنا زايا زايا. الا قديت نعاود نفيلمي تما خوتي فغادي نوريكم السيريات الاخرين. خليكم معايا، قلت لكم غادي نترينو وغنقلب على شي بلاصة انا لقيتها. دازت حصة زوينة الصراحة خوتي، ولكن ما قدرتش نفيلمي لكم تما لان كتبقى دوز العائلة خوتي. ضربت السيريات ديالي، مشيت طلعت درت cardio. دابا كنحس براسي مرتاح بخير لاننا ما ترينيش، كنحس براسي ناقص وما ال moral ديالي طايح. ودابا خوتي مع الجو زوين وهادي غادي نطلق l'instru دابا وندير لكم واحد ال freestyle اللي زوين. OK. عطونا الرأي ديالكم في commentaire الدراري. بدات بشوفة دابا صارت طريوقة هنا في الدرب، الهضرة خاوية كتفارى بالسيوفة. حياتي كاملة دوزتها بحال كنتريني اليوغا، حياتي كاملة دوزتها بحال غي كنتأمل. سالي بدل المذاق لينا نبول اللي فاق، اما اللي باقي ناس ما ذاقش نفس المذاق. نفاق لي خيب ماشي الغربة هنايا باغي تصوفي، صوتي تما مع قوية في story كتلوفي. خليني ساكت انا كاع ما نعاودك دورو فيه. الدراري ضيعو 3 سنين ما عمرهم غير مالو فيه. عطيتي بنادم قيمة غادي يطيح من قيمتك، هادشي كامل بلا دم انا فين عمرني هانتك. اشنو ذنبي انا؟ لا ال niveau ديالي فاتك، لي مريض راه مكمش وانا بصير لي مهمش. ما جانيش الناشين وطحنوا في موني نيكسموش. دراري حسدوني كيقولوا كيفاش صفوا الليل ونهار، ما عارفيش باللي اللي داز في الماضي خلاني نكون حار. واو خلاني نكون حار. واو واو دوينا للألم ما جندو ولا الفرحة، كيفاش عبد العالي ديما فرحان ديما سارحة. اجي خدم معانا واكتسب غير الخبرة، ما تكونش بحال اللي ماتو دقو غير الإبرة. كون كيما بغاك والديك ما تكونش عبرة، يكونوا الظروف كيما كانوا شيري غادي غير تبرا. راك خاسر من الأول عندك غير تبلا، هاد القوم سادين قالك غير بالفطرة. راك مقصر مشيت ربي باغي منك غير نضرا، الحياة راه مدرسة ماشي ضروري تقرا، المهم تكون غير راجل وتخلص غير الكرا. كلامي جاك قاصح بحال خبز الدرا، بلا ما تبقى شاغل بالك اللي مكتب ربي هو اللي غيجرى. عطيونا الراي ديالكم اخوتي في commentaire على هاد ال freestyle، وكنعتذر على البرد لان البرد اش ندير ليه؟ ما عندي ما ندير ليه، ما عنديش شي ميكروفون هنا professionnel نركبوه في التليفون باش نسمعوا الصوت مزيان، ولكن نتمنى ال message يكون وصل. وخليكم معايا في هاد ال vlog اللي غادي يكون زوين بزاف اخوتي، الصراحة ما غيتنساوش هاد الفيديوهات اللي داروا في البادية.